الله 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 الله، مين عم شوف؟ أهلا. خير يا زازا، شو اللي خلى حبك يزيد هيك؟ من يوم يومي بحبك، بس أحيانا بتأذى الواحد لهيك. ايه، وشو بدك تقلي؟ سمعت انه في شي مهم. مهم كتير، بس بدي منك بدالة شغلة. لك معقول انت لهلا عم تساومني؟ مو أنا، جدي بيساوم. أنا جدي كان بياع دواب. قول اللي بدك اياه وخلصني. ليك بتعطيني ميماتي مقابلة. بعطيك. لا يا عم تضحك علي؟ قلت لك بعطيك. إذا اللي رح تقوله شي مهم بعطيك إياه. ايه مهم كتير كتير مهم، وبصراحة أهم من ميماتي. أنت عن جد رح تعطيه؟ اعتبره صار عندك. راسه. بدك راسه؟ ايه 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 بدي راسه. ماشي قول. وبيقولوا صعب كتير الاتفاق مع مراد علمدار. يلا قوم، شبك؟ ليش قاعد؟ يلا اسكندر بيك عم يخطف بنتك، يلا. كيف عم يخطفها؟ لك في هاي الدكتورة اللي ولدت مرتك، هي المرة تبع اسكندر. خود هذا راس ميماتي. KFKVPHD.